بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار آمين اللهم آمين يا الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله. هؤلاء المستمعون يذكرون الله قياما وقعودا ما شاء الله وعلى جنوبهم ما شاء الله. جميل ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار
تهتز هذه الفعالة لمقاماته ونغماته العاطفة العذبة. ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم. ايوه نعم. استجب يا رب، استجب يا رب. الله الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أطيع عمل عامل. ما شاء الله، ما شاء الله. سبحانك يا رب. الله اكبر، اللهم زينك طيبين طيبين. ما شاء الله. فاستجاب لهم ربهم أني لا أطيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى ايوه نعم نعم. بعضكم من بعض. الله اللهم زينك افتح الله عليك شرع الله صدقك. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما شعشاع جديد وحرب صغيرة عندي ما شاء الله. الله عليك، زادكم الله علما وعملا ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا माशाअल्लाह महफिल क़िराअत में शेख अब्दुल नासिर हरक की पैरवी व तक़लीद करते हुए खूबसूरत तिलावत पेश कर रहे थे फुरक़ान हरदोई। मोहतरम हाज़िरीन इजलास, मौलाना उमैर जयपुरी की तरफ से फुरक़ान हरदोई के लिए 1000 रुपए बतौर इनाम मौसूल हुए हैं। इसी तरह कारी अमानुल्लाह पालनपुरी कतर वालों की तरफ से फुरक़ान के लिए 500 रुपए, इदरीस भाई लिम्बाड़ा की तरफ से फुरक़ान हरदोई के लिए 500 रुपए, इसी तरीके से एक साहिब खैर की तरफ से फुरक़ान ही के लिए 500 रुपए।